عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير. غبت عليكم هاد اليومين والله ما كان عندي الوقت. يا ما تنساوش تشوفوا لي الفيديو حتى الاخر، like وبارك الله فيكم وميرسي كاع الجدد اللي دخلوا عندي. يا حبيت نعطي رايي على يسرا كيما خرجت بداك ال live من قبل هذا النهار من قبل على باباها، باينة اللي كانت تمعني على ولا لبنى ولا على la famille تاعها، على باباها، parce que يسرا نرجسية. يسرا خرجت كيما يماها، عندها تمشي على sens تاعها، يا بسم الله تشكرك وتفرح وتجي لعندك وتضحك معاك وتهضر معاك، تخرج شوية برك ما ديرلهاش على gusto ها، تبدا تجبد روحها وتخرج تمعني. وهي واش خلعها؟ خلعوها فلوس تاع اليوتيوب. بصح قال لك اللي تخلع بالصحة المرض كاين، وبالفلوس الفقر كاين. والله الثالثة نسيت كيفاش يقولوها، يعني كيفاش كنتي تمعني، باينة اللي كنتي تهضري على باباك باللي انا المنافقين وانا جبت روحي، وانا عمري ما شفت واحد يقول لك نجبد روحي على la famille تاعو. واحد اللي ما كانش عايش مع الاهل تاعو، يعني l'entourage، que ce soit العم ولا العمه ولا الخالة ولا الاخت ولا مع من تعيشي وحدك تايهه، ما عندك لا كي واحد اللي ما عنده حتى واحد orphelin، obligé يكون عندك la famille، obligé يكون فيها المليح والقبيح، obligé يكون فيها الدوني اللي فهمتي. كاينه مشاكل مع العائلة، بصح كل واحد يدير شوية الوجه، ماشي الناس غير هكا برك تغلطي مع واحد برك تسويتي يبدا يمعني عليك وانت capable دابا لو كان دوك ما يربح عليك العيب تخرجي له عيناني تعايري فيه، تهضري على ماماك هذيك ما نهضروش عليها صح، هذيك ضراتك ودارت لك ضربه كبيرة اللي تقعد في التاريخ، الناس تقعد تحكي عليها، ماشي histoire سهلة. بصح باش ديري مع باباك هكذاك انا ما عجبتينيش، ما نكذبش عليك، انت كنتي تهضري وانا تغزلت لداخل، وكنت هذيك العشية ندير فيديو ومن بعد قلت ما كانش عندي الوقت وفات كان عندي شغالات ما قدرتش. انت normalement انت اللي تكوني plus حنين على باباك، يا ما مدت الناس لما ليها، الناس ما ليها بعثتهم للحج، الله وصانا على الوالدين. الناس حكمت ولاد اماليها مرضوا دخلوا سبيطارات، شحال هما راقدين فراش ورفدوهم وغسلوا لهم وطلعوا فيهم حتى نهار ماتوا. وانت باباك مسكين شتيه باللي ما عاش كيما الناكاع يتيك مع ماماك، وانت تشهدي de façon، انت تشهدي باللي باباك ما عاش مع يماك مسكين. انا ولا غير غادني بوكريشه البارح، والله العظيم لا غادني كما كانوا هكذاك راحوا المحكمة وكاع غادني كي ولا مسكين. لازم باباها يتبعها كما تحب هي، لو كان يغلط معاها غير شوية تدور عليه. دوك هذه 3 ايام ولا 4 ايام شكون واحد اللي يشنف على ماليه ما يروحش ليهم. على بالك الذنوب لا كي تدي هذاك اللي كيتربي فيه يخرج لك كل عالقة في رقبتك. شتي هذاك اللي كيتربي فيه وتقولي حنوني وعمري وتبوسي فيه وتعنقي فيه، باباك كان يدير لك la même chose وتكبري ويكبر وتكبري ويدير لك la même chose. واحد الشفايف مليح parce que كي قلتيها البارح، قلتي انا كي يكون عندي 40 ans يكون عنده 18 ans، OK. donc قعدت تمعني مسكين، بالك ما عرفي لا غلط معها هذيك شي حاجة ولا تكون كاينه حاجة في الكواليس باينة، وخرجت 3 ايام ولا 4 ايام راحت شافت باباها وتفنطز عليه، زعما هي عندها الطوموبيل، هي عندها الفلوس، هي عندها كلش وما تسحق حتى واحد وعايشة حياتها ودايره طريق. انا عمري ما نقدر نعيش بلا ماليه، سمحي لي انا ما نقدرش نعيش بلا ماليه. المالية تسحقيهم واش خدمنا واش مدينا واش عطينا لمالينا، عمرنا ما حسبناهم. وانت على 50 مليون وسا c'est quoi 50 مليون، واقيلا 500 اورو ولا 5000 اورو ولا je sais pas ça fait quoi 50 مليون، ربي يعلم. والله ما قدرتش نشوف في هذاك ال change تاع بين l'euro والدرهم. قاعدة تجبدي فيها وخليتي كاع الناس يقولوا له البيوتي باباك، عادوا عايروا فيه يقولوا يا البيوتي اللي بنتك تصرف عليك وبنتك تخدم عليك. هذا كاع parce que انت خرجتي بداك بهذا الكلام ديالك، وانا عطيت له وانا عملت له وانا فعلت له وانا ما زدتش نمدلو، وانا لو كان يزيد يدير في les problèmes انا ما نزيدش يدخل لداري ما نروح لعنده. يعني تهضري كي وحده تاع الزنقة، ما عندكش كاع عقل تاع مراة كبيرة لي طفله كبيرة، عندك في عمرك 20 سنة، بغيتي ولا كرهتي قصك راهم يتزوجوا ويديروا الديار، فهمتي؟ المهم راني قلت لك واش نخمم، وزيدي جري مور باباك. ولا راك على لبنى، لبنى ما تسحقكش، لبنى ça y est صرا داك المشكل بيناتكم، انت عندك الحق، هي ما عندهاش داك الحق في قلبها. لبنى دارت بزاف les gestes vers toi مسكينه، انت ما تستعرفيش بالخير، غير البوسات اللي حشاتها لك مسكينه، وغير الحوايج السكنة اللي جرات وراحت تسويت على جالك déménage ات وخلات لك السكنة. بصح انت هذا كاع تعفسي عليه، ما عندكش، ما تعرفيش تشفي على الخير، نكارت الخير من ال premier، انت نكارت الخير من les premiers. Bon bref، نهضر دوك على بوكريشه البارح مع واسمها، والله العظيم انا غير غاضوني بالبزاف. وانت يا بوكريشه حاجة اللي ما تعجبنيش فيك، غير تهدر غير تهدر، وحاجه ما حركتها وحاجه ما درتها، ومازالك كيف كيف، ومازالك ما عرفت شكاية، وهي قاعدة كل ما تغلط تروح دير بك شكاية وتجري فيك في المحاكم وتعيي فيك، وانت غير مازال مازال. واش مازال؟ سلفهم سلفهم وروح حط بها شكاية، سلفهم. ولادك كاين بزاف كيما انت اللي خلى ما تفاهموش مع المراة على الولاد، ومن بعد نهار اللي ولاو بوندانا وصاي خلاص. انا عندي وليد خالتي كان عنده طفل مع مراة، واش جرى واش جرى واش جرى، حتى manifestation على جال وليدو، شاف باللي ما قدرش مع المراة هذه ولا abandonna، قال لك يكبر ويحوس عليا كما يبغي، وعاش حياته مع مراة، مع اختي، مع دوك اختي، مزوج باختي، عاش معاها ولادكم عندها 4 اولاد وراه عايش لاباس عليه. واش انت بالك غير انت اللي عندك هذا المشكل، قاعد تخليها هكا تطيح لك من كرامتك وتبهدل فيك، وكل يوم تقول لك انت ماكش راجل وانا اللي درت لك وانا عملت لك، وانت قاعد انت ماذا بك تعاطى معاها، مبروك ما لقيتهاش كيفاش تتعاطى معاها وليت بدلت الهضرة. انا هاد الحوايج خرج خوك وقالها البارح، قال لك لو كان دار رفع شكاية غير بواحد من صحاب اليوتيوب ما تزيديش يطاولوا عليك كما يطاولوا عليك درك هكا. والبارح demander في الجمعيات وتقول نداء الجمعيات، الجمعيات الا بغيتهم انت عيط لهم، ما يجيكش هكا برك، ماشي يشوفوا في اليوتيوب، هما ما قاعدينش يستناو فيك واش اليوتيوب واش تدير واش تقعد. انت عيط للجمعيات وقول لهم واحكم لي تصاور هذيك مصغرة والعناوين واسمهم هذوك القنوات لما يضلوا يهددوا فيكم ويتهموكم وكاع. او هضر على روحك، وما هي لك تسنى فيها تحبس عمرها ولا تحبس ولا ما دخلتهاش المحاكم، والله ما حبستها، تقعد طول حياتك هكا تعيش مريض، ما تخليكش كاع تشوف la journée مليحة كيما الناس اللي تبحر وتحوس ودير les vacances. انت دراهمك راحوا غير في المحاكم، اقضي عليها une fois pour toutes وريح tranquille، اقضي عليها une fois pour toutes. سبحان الله العظيم، انت قاعد ديما تشونجينا، تغنينا ال même disque، تغنينا le même disque، انا يا وانا يا وانا، تهدر لها بكرام ربي تعرف ربي، هاي خرجت لك شوش قالت لك، قالت لك puisque تعرف ربي، هي على بالها بلي ولادها يكرهوها ما يحبوهاش، بصح واش قالت لك؟ قالت لك لو كان تعرف ربي، قالت لك يهمالك تسقي عليهم يروحوا يشوفوا امهم ويديروا سيره الرحيم. شفت كيفاه تلعب لك على الغولة يا عباد، تلعب لك على المشاعر، تلعب لك على ال moral، هي تلعب لك على ال moral، تعرف كش دير. وهي على بالها باللي بنتها فاطمة الزهراء ما يحكم فيها حتى واحد، على بالها باللي فاطمة الزهراء ما بغاتهاش، على بالها باللي ولادها صغار ما يحبوهاش، على بالها يسرى ما تحبهاش، parce que شكون الام اللي تخلاو عليها ولادها؟ شكون غير هي اللي عندها ولادها يتخلاو عليها. كاينه حاجة يا عباد الله، كاينه حاجة، كاينه المراة هذه ماشي مطهليه في ولادها، في الزنق كل يوم تلبس لنا تقشيطه وتجي دير الحرقوس ودير ال rouge à lèvres ودير وتبقى تكذب، وانا يا هكا وانا باش تهضر بهذو الجدد، هادو المتتبعين الجدد اللي ما يعرفوهاش، ما عرفوش قصتها من الاول، ايا يتبعوها يقول لك مسكينه محقوره وجات مرت البابات ودات لها الراجل ولادها خلاوها، هي هكا تقرا، هي هكا على بالها واش دير، على بالها واش تميزي. بصح انت الا سمعت ابو كريشه، الا حبيت تربح لازم تكمل معاها، لازم تحدي بها الشكاية. وانت يا يسرا قعدي تعنفي، قعدي تتفضزي وتحسبي روحك انت يا فرعون ما كاش اللي يقيسك، يجي النهار وطيحي، فهمتي؟ غادني مسكين باباك كيفاش ديري معاه؟ علاش ما رحتيش معاه المحكمة؟ علاش درتي روحك رقدتي صباح ومن بعد درتي به live باش طلعي المشاهدة، درتي انت به live الاولانية. باش نقول لك الله يهديكم، هاد الفاميليا انا ما قدرتش نفهمكم، ما قدرش يفهمكم بنادم، والله العظيم. الله يهديكم ويهدي الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.